سلام اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ نتمنى ان شاء الله تكوني بخير وعلى خير. دخلتي عندي بغيتي تعرفي على شركة انابيلا. مرحبا حبيبه ديالي. شركة انابيلا شركة مغربية فيها منتوجات طبيعية، الحمد لله كلشي من خيرات بلادنا كما كتشوفي. هذه la commande ديالي وفضلت انني ندير فيديو نشرح لك باش تفهمي اكثر. انابيلا كما قلت لك شركة مغربية فيها منتوجات طبيعية، كلشي bio، كلشي من خيرات بلادنا الحمد لله. فيها 34% ديال الربح على كل منتوج، يعني كل produit بحال هذا كل واحد عندك عليه 34% ديال الربح. اييه اختي، عادة عندك معنات ديال الكوزينة فابور على la commande اللي كدوزي. انا دابا خديت la commande ديالي وكناخذ على هاد الهدية فابور كتصيفطها ليا الشركة، وعاده عندك خلصه شهرية الا خدمتي على التسجيلات. كنتمنى تسجلي معنا، مرحبا والف مرحبا. التسجيل راه بالمجان ما شاء الله. بالنسبة للكتالوج ديالنا كما كتشوفي كتالوج غزال ما شاء الله، هذا الخير كله كاين غير في شركتنا الغزالة شركة انابيلا. كنتمنى تنضمي ليا، مرحبا بك، نسجلك وتزيد تدخلي معنا ال groupe ديالنا وتزيدي تعرفي على الخدمة ديال انابيلا وتعرفي على خيرات انابيلا وحتى انت تجربي هاد المنتوجات الغزالة. مرحبا والف مرحبا.